اتاكد ازاي ان انا عملت الساوند صح، وانه بجد unvoiced يعني صوت voiceless كده مش سمع وشويه هوا بس. حط ايديك على الفوكال كوردز بتاعتك، احبالك الصوتيه ما اتحركتش او ما حسيتش فيها فايبريتنج كده رعشه، خلاص يبقى ده ايه unvoiced، مفيش اصلا صوت اهو، ده مجرد شويه ايه هوا خلاص. فبقول ايه مفيش اي حاجه بتتحرك خلاص، اتفقنا. فزي مين كده؟ زي مثلا think think 3 thin bath. يبقى هنا ال TH كانت ايه؟ soft TH ناعمة او voiceless. خلاص اتفقنا.